السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبايبي ومتابعين تاعي. هنا كما تشوفوا قناة النهار. صراحة انا هذا الموقف محرج جدا اللي سببه لهذا الرجل. caméra cachée كانت تكسر الخواطر، جاوب صحيح او خطا ويعطيوك المفاجاة سيارة، واللي هي شوفوا واش هداوه مسكين، استهزاو به. يعني لعبة تاع jouet صغيرة يعني، وعلاش حرام عليكم في هذا سيدي رمضان. المهم خليكم على فيديو، ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وتشوفوا باللي هذا القضية دخلت مايا رجيل هدات له واش بغى واش تمنى، وكذلك دخل فيها اوبيرا كان يحكي مسكين غاضو هو الثاني. المهم خليكم على فيديو، ما تنساوش برك لايك والاشتراك وتتبعوا الفيديو للاخير باش تشوفوا اوبيرا واش حكى ومايا رجيل واش دارت المفاجأة لهذا الانسان اللي استهزأت به الاعلامية تاع قناة النهار والاعلام. واش عطيتون؟ شوفوا واش عطيتون. بارك الله فيكم. واش حدير بالسيارة؟ السيارة نديرها طاكسي. ان شاء الله نديرها طاكسي نخدم على ولادي. ها هو حسام. هذا هو الفائز معنا. هذا هو الفائز. عليك مبروك عليك. بارك اخي. الله فيك. راك ربحت معنا، تفضلي نعطولو الهدية تاعو. مبروك عليك السيارة. لهلا تربحكم. انت حسام بوكيروطة قد قد الحمار، تضحك على واحد قد باباك ولا قد خوك الكبير. دوك انت بنادم انت، ها تعيط لك وحده خمجه تروح تقول لك جيب الاخر. ها انا قطع لي قلبي باش نتفاهموا. دوك ماشي جميع erreur ديروها نتوما نجي نسقمها انا. نتوما اكبر قناة العار كاينه في الجزائر. En plus de ça ماشي غير قناة العار. حبيت نسقسيك انت يا مولات الحجاب، كنتي قادرة ديريها لباباك هاد الحكاية هادي؟ دوك نجيب لك باباك انا نجي نتمنيخ به كيما تمنيختي بهاد السيد، كي انت كي الحمار اللي معاك. نقدر نديرها لك انا، نجيب لك باباك ونستهزأ به قدام الناس ونضحك فيه كاع الناس، ولا نقول له راك ربحت عمره هو هكا كيولي يرجف من الفرحة، ونقول له لا لا هاك عمره جبت لك غير التصويره تاع مكة وشوفها وبرد قلبك. ترضيها لباباك انت؟ وانت يا الحمار يا اللي داير نواظر زعما قد قد الحمار، ومن بعد تطلعوا تبداو ديروا لنا في النداءات حابين نتزوجوا. حمار كيما انت نعطيك بنت الناس نخليك تتزوج بها انت اللي اسمك حسام. قول عندكم زوج حلول، زوج حلول. أنا كنت متمنية نجيب لك سيارة، لكن للأسف مقدوري كان moto. نخدم بها. ألف مبروك، ألف ألف مبروك. أنا حنطلب منك حاجة صغيرة برك إذا تقدر. وشنو؟ أنت والمشاهدين الكرام ادعوا البابا بالرحمة. ربي هذا ما يرحمه يا ربي يرحمه. ما يحس بالجمرة غير اللي كواتو. أنا عندي والدي 200 وسفريت عوام باش بريت من الغبن ديالهم، وربي يرحمه ويجعله من أهل الجنة. إن شاء الله. وما نقدروش ننساو، كي يموتوا الوالدين واحد ما يقدرش ينساه، واحد يصبر وخلاص، يبقى لنا ربي سبحانه. أنا كنت متمنية نجيب لك سيارة، لكن للأسف مقدوري كان moto. نخدم بها. ألف مبروك.